نبداو دابا بلي كيستيون ديال l'analyse fonctionnelle. Donc انا قالوا لنا بلي dans le but d'expliciter le besoin de rechercher les fonctions offertes par le pont élévateur et d'identifier les solutions constructives choisies par le concepteur, on vous demande de compléter la question 1, le diagramme de Bétacor à partir de l'introduction. Donc déjà on a ملي غادي نجبدوا البيتاكور. Le diagramme pieuvre en vous aidant du tableau de fonctions. La chaîne fonctionnelle à partir des paragraphes 1, 2, 3 et 4. Figure 9, document ressources 5. Donc هنايا خاصنا نعتمدوا على les documents اللي عطاونا باش نجاوبوا على l'analyse fonctionnelle. في هذه المرحلة أنا محتاج le document réponse. غناخذ le document réponse و document ديال le sujet. هاد جوج ديال لي دوكيمون هما اللي محتاج هما اللي غادي نخليهم قدامي، ما غنجيبش شي ورقه اخرى ما محتاجاش. نمشيو للدياغرام دو بيتاكون. الدياغرام دو بيتاكون معروف هو انه كيعطينا واحد لا ريبريزونطاسيون ديال لو سيستيم، يعني هاد لو سيستيم هذا شنو هو الدور ديالو. لو دياغرام كيعطينا هنايا لو نون ديال لو سيستيم، دونك توجور هنا كدير لو نون ديال لو سيستيم بون اليفاتور. خاصني نجاوب على 3 ديال الاسئله. اول سؤال سي ا كي غونتيل سيرفيس. دونك هاد لو سيستيم اللي هو بون اليفاتور لمن كيصلح او شكون اللي كيستخدم هاد لو بون اليفاتور. كما قلنا في السؤال بلي خصنا نعتمدوا على لانتروداكسيون، وانا بلا ما يقول لنا اغلبيه الاجوبه كما قلت لكم ديال بيتاكون كتكون في دوكيمون في لا بارتي ديال لانتروداكسيون. هنا كما قرينا في الباراغراف عرفنا بلي اللي كيستعمل هاد لو سيستيم هو لو غاراجيست، وانا غتلقاو ديجا كاتبين هنا اونغرا. دونك هي اللي غادي ندير هنايا. دونك انا هذا هو الجواب ديال بيتاكون. اول سؤال غادي نجاوبو عليه سي ا كي غونتيل سيرفيس، شكون اللي كيستخدم هذا لو سيستيم؟ سي لو غاراجيست. سور كوا اجيتيل، يعني شنو هي الحاجه اللي كيأثر عليها لو سيستيم اللي هي لو فييكول. دونك كيل بوت، اشنا هو لو بوت من هذا لو بون اليفاتور؟ سي سولفي لو فييكول دي سول ا اون اوتور فاريابل، وما اللي عطاونا هنايا في هاد لانتروداكسيون. دونك pour soulever le véhicule du sol à une hauteur variable، هذا هو لو بوت من لو سيستيم. دونك الدياغرام دو بيتاكون اغلبيه كنجاوبوه من لا بارتي انتروداكسيون. السؤال الثاني سي لو دياغرام دو بييفر. لو دياغرام دو بييفر شنو هو واحد لو دياغرام اللي كيعطينا اون فيزيون على لا ريلاسيون entre le système et son milieu extérieur. هاد لو سيستيم اللي هو بون اليفاتور ما كيخدمش بوحدو، ضروري كيكون اون انتراكسيون افيك لو ميليو اكستيريور. بحالاش هاد لو ميليو اكستيريور؟ يا اما غادي يكون لوتيليزاتور، يعني ان لو سيستيم كاين فواحد لا كومونيكاسيون بيرمانونت مع لوتيليزاتور. غادي نلاحظوا باغ اكزومبل هنا غادي نشوفوا كيفاش نجبدوا هاد لي بارامتر. نبداو هنايا بلا فونكسيون برينسيبال FP1. La fonction principale ديال le système c'est soulever le véhicule du sol. هنا اشنا هو le milieu extérieur اللي كاين؟ c'est le véhicule et le sol. كنحاولوا ان le milieu extérieur نجبدوه من la fonction اللي عاطيناهم. دونك عندي deux milieux extérieurs. هنا علاش كتبت انا جوج؟ حيت هذه c'est une fonction principale. ديما la fonction principale relie deux milieux extérieurs à travers le système. يعني هنايا هاد la liaison اللي كاينه entre deux milieux extérieurs هادي c'est une fonction principale. هادي la fonction principale ديال le système. هادي c'est une autre fonction principale حيت كاينه la liaison entre deux milieux extérieurs à travers هاد le système. donc هنا وقت ما لقينا une liaison entre deux milieux extérieurs كنعرفوا بلي c'est une fonction principale وهادي غادي نسموها FP1. la fonction principale 2 ajuster la hauteur de levage du véhicule par le garagiste. Ajuster la hauteur de levage du véhicule par le garagiste. Deux milieux extérieurs اللي كاين هنا c'est le véhicule et le garagiste. déjà كاين هنا véhicule garagiste. donc اشنو خاصنا جوست نسمو هادي FP2. هنايا كنديرو la fonction de contrainte. la fonction de contrainte maintenir le véhicule en position horizontale équilibrée. هنايا le milieu extérieur هو le véhicule. دونك هنا غنسمو هادي FC1. وكما كتلاحظوا بلي الفييكول عندها واحد لا فونكسيون برينسيبال افيك لو سول، عندها اون اوتر فونكسيون برينسيبال افيك لو غاراجيست، وهادي سي اون فونكسيون دو كونترانت entre le véhicule et le pont élévateur. نمشيو ل FC2 s'adapter à l'énergie électrique du site. يعني le pont élévateur
l'alimentation اللي غادي تجي خصها تكون ادابتي لاليمونطاسيون اللي كاينه اصلا في لو سيكتور. دونك هنايا عندنا ان نوفو ميليو اكستيريور اللي هو انرجي الكتريك وغادي نسمو هادي FC2. FC3 respecter les normes de sécurité. Donc هادي fonction de contrainte. FC4 se fixer sur le sol. Se fixer sur le sol. Déjà le milieu extérieur déjà كتبناه. FC4. FC5 résister au milieu environnant. Donc le milieu extérieur ou le milieu environnant déjà كتبوها هنايا عطاونا le nom ديال la fonction de contrainte. Donc هذه هي الطريقة باش كنجاوبو على diagramme de Pièvre. La question suivante هي la réalisation de la chaîne fonctionnelle. هنايا كما كتلاحظوا عندنا la chaîne fonctionnelle وهما لي زونيتي اللي كنا كنقراو في الدرس بادية من la partie acquérir, conditionner le signal, traiter, communiquer. وعندنا alimenter, distribuer, convertir, adapter, transformer. Donc on doit remplir chaque unité de les solutions techniques ديالها. هناك في السؤال قال لنا بلي لا chaîne fonctionnelle. Alors غادي نجبدو هاد les éléments de la chaîne fonctionnelle من الدوكيمون ressource 5. Donc غنخليو قدامنا نشوفو الدوكيمون ressource 5. هذا هو دوكيمون ressource 5. اشنو كاتبين لنا هنايا schéma synoptique de la chaîne d'acquisition. يعني هذه هي لا chaîne d'acquisition. بادية هنايا acquisition hauteur colonne 2 acquisition hauteur colonne 1. عارفين حنا بلي اللي كيدير لاكيزيسيون د لا هوتور هما لي كابتور دو فان دو كورس. عندنا هنا مونتاج بوتنسيوميتريك. عرفنا من خلال لو سيستيم فاش قرينا بلي المونتاج بوتنسيوميتريك هو الكابتور دو نيفو. وعاد عندنا اوسي الكابتور دو فورس. هادو تا هما كاينين. دونك هادو هما اللي كيديروا لاكيزيسيون يعني هما اللي ياخذوا لي دوني هما اللي كيعبروا او اللي كيديروا لا ميزور ديال لي غروندور فيزيك. من بعد عندنا دي فيلتر وهادو هما اللي كيدخلوا في لابارتي دو كونديسيونمون. يعني وقت ما سمعنا لا كونديسيونمون اغلبيتهم يكونوا دي مونتاج ا باز دومبليفيكاتور بحال لي فيلتر بحال لو سويفور بحال لومبليفيكاتور سوستراكتور لي كومباراتور اوسي. هادو تا هما داخلين في الكونديسيونمون. عندنا من بعد لادابتاسيون دي نيفو انسي دو سويت. دونك هنايا غادي نحاولوا نعمروا الشيما دي فونكسيون الشيما داكيزيسيون ديالنا انطلاقا من هذا. دونك هنا كما كتلاحظوا بلي لا بارتي اكيزيسيون يعني كيهضروا على لي كابتور حيت لي كابتور هما اللي كيديروا لاكيزيسيون دي غروندور فيزيك هما اللي كيديروا لا ميزور. بالنسبه لي كابتور اللي ديجا قرينا في الانتروداكسيون ديال لي سيستيم انطلاقا حتى من الشيما ديالنا سيكو عندنا دي كابتور دو فان دو كورس دي كابتور دو نيفو بوتنسيوميتريك دي كابتور دو فورس. هادو هما لي كابتور اللي كاينين اللي كنستخدموهم باش نديرو لاكيزيسيون دي دون لاكيزيسيون دي غروندور فيزيك. من بعد لو كونديسيونمون دي سينيال هما اللي شفناهم في دوكيمون ريسورس هما هادو لي فيلتر سويفور امبليفيكاتور سوستراكتور لي كومباراتور اي لادابتاسيون دي نيفو دو طونسيون. هادو كاملين كاينين في لا بارتي ديال لو كونديسيونمون. هما ديجا هنايا الا لاحظتوا هذا كاتبين هنايا كونديسيونمون. من بعد لا بارتي تريتمون ديال لي زانفورماسيون سوا كيكون عندنا ان بيك سوا ان اوتومات بروغرامابل او بيان ان اوتر سيركوي بروغرامابل. هنايا في السيستيم قالنا بلي لوتومات بروغرامابل هو اللي كيدير لا جيستيون ديال هاد لو سيستيم. بالنسبه لا بارتي اليمونتي ديجا عطاونا هنايا لاليمونطاسيون اون ريزو الكتريك. في لا بارتي ديستريبيي غادي نديرو كونتاكتور. علاش درنا الكونتاكتور حيت عارفين بلي لاكسيونير اللي خدامين به هو ان موتور اسينكرون. دونك هنا ديجا عندنا ان موتور الكتريك. لو برياكسيونير اللي كيخدم بالموتور الكتريك هو الكونتاكتور. الا لقينا في لو سيستيم بلي عندنا دي فيران دونك كنقولوا بلي في الديستريبيي غادي نديرو لي ديستريبيوتور. في كونفيرتير هو الموتور اسينكرون. ديجا كاينه عندنا في دوكيمون ريسورس نيميرو 1 عندنا بلي لاكسيونير اللي خدامين به سي ان موتور اسينكرون. هنا داكشي اش كنقول لكم تحاولوا ما امكن انكم تقراو لو سيستيم حيت في الجواب اللي مطلوب منا هنايا هو اننا ماشي نقولوا غير موتور الكتريك مي نحددوا لو تيب ديال لو موتور واش اكورون كونتينيو موتور سينكرون موتور اسينكرون. ثاني حاجه حاولوا تيفيتيو هاد الكتابه هادي
دونك انا كتبت هاد الكتابه هادي ماس يعني اختصار ديال الموتور اسynchron. دونك حاولوا تحيدوا عليكم هاد الاختصارات، تكتبوا داكشي اللي مكتوب عندكم في الامتحان باش يكون عندكم الجواب تاكدوا منه 100% انه صحيح. بالنسبه للادابتاسيون، اش كنقصدوا بلادابتاسيون؟ سي لادابتاسيون دو فيتاس ديال الموتور اسينكرون. دونك كومون ادابتي لا فيتاس ديال الموتور اسينكرون؟ مثلا ان الموتور اسينكرون كيدور بواحد لا فيتاس كبيره وغادي نحاولوا نصغروها، او العكس الموتور اسينكرون كيدور بواحد لا فيتاس صغيره وبغينا نكبروا هذيك لا فيتاس. دونك هنا كنديروا ريدكتور ا كوبل كونيك. باش عرفنا بلي عندنا ريدكتور ا كوبل كونيك، قلنا عندنا لو موتور كي فا اونتريني اون تيج filetée à travers un système réducteur. Donc غادي نخدمو بان ريدكتور. هاد لو تيب دو ريدكتور منين جبنا كوبل كونيك من دوكيمون ريسورس. دونك لو تيب دو ريدكتور سي دو ريدكتور ا كوبل كونيك. من بعد لا بارتي ترانسفورمي اشنو كنقصدو بترانسفورمي؟ ترانسفورمي لا روتاسيون en une translation. Donc هادي هي لا بارتي transformer la rotation en translation. تقدر تكون العكس، transformer la translation en rotation. اللي كيدير هاد القضيه هو لو فيس، وهي اللي لقيناها في الدوكيمون ريسورس. دونك ديجا قالنا بلي لو موتور entraîne une tige filetée اللي هو لو فيس. sur la vis est monté un écrou solidaire. donc le système اللي عندنا هنايا c'est un système vis écrou. والدور ديال هاد لو سيستيم فيس écrou qui va transformer la rotation du moteur en une translation. حيت لي بون حيت لو موفمون اللي كيديرو هاد لي بغا، لو موفمون اللي كيديرو سي ان موفمون دو ترانسلاسيون، كيطلعو كيهبطو. ولكن اللي كيتحكم فيهم سي ان موتور الكتريك، ان موتور اللي كيدير ان موفمون دو روتاسيون. دونك كومون اون فا ترانسفورمي ce mouvement de rotation en mouvement de translation à l'aide ديال لو سيستيم vis écrou. دونك هذه هي الطريقه باش كنجاوبوا على الاسئله ديال لاناليز فونكسيونيل انطلاقا من لانتروداكسيون لو فونكسيونمون. اللي مهم هو ان السيستم في البدايه ديال الامتحان اننا نقراوه مزيان، المده الكافيه ديالنا 20 دقيقه ولا 30 دقيقه، ما غاديش تضيع علينا بزاف، حيت من بعد ما غاديش نبقاو نرجعوا الفقره نقراوها كامله، ولكن غادي نكونوا ديجا فهمنا لو سيستم وعرفنا منين نديروا الجواب. بالنسبه لهاد لي تيب ديال لي كيستيون سواء في الدياغرام فاست او بحال في هاد التمارين، تحاولوا ما امكن انكم تعطيو لا ريبونس اكزاكت. يعني لو تيب مثلا هنا لو تيب دو ريدكتور، لو تيب ديال الموتور، وهادشي كلشي كتجبدوه من لي دوكيمون ريسورس اللي كيعطوكم واللي ديجا كيقولوهم في لا كيسيون.